انا واخويا ترى والله العظيم احنا زلم، لا عبالكم هيجي. احنا من نقبل الحق، من نقبل اذا مو حق. حق ايش بيك؟ انت والله. حق وفركم الحق. والله كانوا كل ما نروح الديوان يحطونا بالطعام، ما يخلونا جوا والحسين. ليش؟ انا شنو مو زلمه؟ والله العظيم دعت امك. تسحق انت ذاك اليوم قول الله ماني يحفظ ضايل بس موتاكم. السلعه وانت. انت قلت الله يحفظ موتاكم البارحه، ما ذا البارحه فشلتهم مصورين وناشرين، عبالهم اني اطلع بالشارع الله يحفظ موتاكم يا. وامير المؤمنين باكر حتعقل. يلا. والبس الستره، البس هذا. افيح معقل. معقل، باكر عندي عقال وشماغ. ما عندك كبير حط لك عمامه واستشير. رافد، احترم. خوش. احترم. شنو هاي ما عندك؟ منين جبتها؟ ابويا كان اليوم طبقتها عليك. لا والله.